الفستان اللي شفناه؟ بشرفك ما بياخذ العقل. لك تضربي انت والفستان، لك يا عيني نحن ب5 شهر، يعني 5 شهر يعني خلاص معاشي، شلون بدي اشتري لك الفستان؟ ولك كل شهر عندك هالقصة، كل شهر بتقلي هيك، كل شهر انه خلص معاشي خلص معاشي، العالم كلها بتخلص معاشاتها، ما حدا هيك بيعمل. بس بس روقي حبيبتي، لان انا الوحيد اللي متجوز وحده مثل منك، انت مخك كله اعوج، تفكيرك كله افكح، من يوم ورايح على فكرة بدي اسميكي عوجه. عوجه تعي، عوجه روحي، امشي، عوجه تعي. قرفتني عيشتي. عوجه عوجه. كلمي.